عرض وطلب. صحيح. واسف اقول لك شغله، يعني المواطن اليوم في خطر من الفضه، انا اسف بحكي دغري، لانه لازم يكون في تسعير على الاقل. كيف نحمي المستهلك؟ واحد اشترى فضه يا سيدي مثل ما حكى يعني اخونا السيد عمر عامر. نعم. انه انا دائما بحكي اخي محمد انه الفضه صديق غير وفي، يعني انخفاضها بكون كبير، ويعني بغض النظر عن الاسباب اللي دعت انهيار الذهب